الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. طلابي طلاب الصف التاسع الرائعين، في البداية قبل ما نبلش في شرح الدرس الثاني، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لصيام رمضان، وأن يوفقنا لقيامه وجميع الأعمال الصالحة، اللهم آمين. راح نبلش اليوم بإذن الله تعالى في هذا المقطع بشرح الدرس الثاني، وهو بعنوان قياس الضغط. في البداية عندي الضغط الجوي. الآن احنا بنعرف وأخذنا سابقا أن الأرض محاطة بغلاف من الغازات، غلاف فيه غازات منها، طبعا هذا اللي هو الهواء بنعرف أنه فيه غازات كثيرة، وهذا موجود في غلاف حول الأرض، تمام، أو محاط بالأرض، يسمى الغلاف الجوي. الآن يؤثر الغلاف الجوي بضغط في الأجسام الموجودة على سطح الأرض. أي جسم موجود على سطح الأرض بيأثر عليه الغلاف الجوي بضغط، يسمى هذا الضغط بالضغط الجوي. تمام. طيب، ماذا نعني بالضغط الجوي؟ الضغط الجوي هو وزن عمود الهواء المؤثر في وحدة المساحة عند منطقة ما على مستوى سطح الأرض. طيب هسه كيف هذا الكلام؟ خلينا نفهم إن شاء الله مع بعض عشان نعرف كيف هذا الكلام. طيب، الآن نفهم التعريف. الآن إحنا عندنا منطقة على مستوى سطح الأرض، نفرض كانت هاي المنطقة، بغض النظر كانت هاي المنطقة مستوية، كانت نحكي وادي، كانت نفرض جبل، إيش ما كانت هاي المنطقة، نفرض إنه إحنا عندنا هاي المساحة، عندي هنا مساحة، هنا مساحة، هنا مساحة، أي وحدة فيهم راح تتعرّض لإيش؟ راح تتعرّض إلى ضغط جوي، اللي هو طبعًا بتأثّر بس على هاي المساحة، اللي هو عمود، وهذا العمود بيكون فيه جسيمات اللي هو هواء، طبعًا بنسميه هذا عمود اللي هو إيش؟ عمود الهواء. الآن عمود الهواء أثّر على هاي المساحة الموجود فيها جسم معيّن، تمام؟ عند منطقة معيّنة بنسميه ضغط جوي. إذا الضغط الجوي هو وزن، زي ما إحنا شايفين، وزن عمود الهواء المؤثر في وحدة المساحة عند منطقة ما على سطح الأرض. برضه هنا ممكن يكون عندي عمود، هنا عمود، في كل منطقة قبل شوي هنا عمود. فإذا الضغط الجوي هو عمود الهواء زي ما إحنا شايفين، عمود الهواء المؤثر في وحدة المساحة، في وحدة معينة من المساحة عند منطقة ما على سطح الأرض. طيب الآن الضغط الجوي، في هناك عوامل يتأثّر بها الضغط الجوي. من العوامل التي تؤثّر في الضغط الجوي، طبعًا ممكن، ليش؟ لإنه إحنا الضغط الجوي ممكن يكون عند منطقة ما أعلى، تمام، من منطقة أخرى. يعني مثلًا ممكن عند الضغط الجوي عند المنطقة هاي يكون، نفرض، طبعًا هاي أرقام افتراضية، نفرض 10 باسكال، عند المنطقة هاي نفرض كانت مثلًا 15 باسكال، عند هاي برضه 15 باسكال. عشان بنفس المستوى، عند هاي المنطقة كانت في الوادي، نفرض كانت يعني 25 باسكال. فيعني بشكل عام بدي أوصّل لك إياه الفكرة، طبعًا بعيدًا عن الأرقام اللي أنا كتبتها وحكيت لك هي أرقام افتراضية، بدي أوصّل لك فكرة إنه الضغط الجوي، تمام، بيتغيّر من منطقة إلى منطقة، تمام، وهذا بيعتمد على العوامل اللي بتأثّر فيها الضغط الجوي. طبعًا هناك عاملين بيتأثّر فيهم الضغط الجوي زي ما إحنا شايفين أمامنا، اللي هو درجة الحرارة والارتفاع. 2 الارتفاع عن مستوى سطح البحر. إذًا 1 درجة الحرارة، و2 الارتفاع عن مستوى سطح إيش؟ البحر، تمام؟ طيب، هاي بالنسبة لإيش؟ لتعريف الضغط الجوي والعوامل التي تؤثر في الضغط الجوي. ننتقل للصفحة اللي بعد. الآن إحنا حكينا قبل شوي من العوامل التي تؤثر أو التي يتأثر بها الضغط الجوي، اللي هو الارتفاع عن مستوى سطح البحر.
طيب خلينا نقرأ شو كاتب لنا. بيحكي لنا كلما قل طول عمود الهواء فوق سطح البحر فإن وزن عمود الهواء المؤثر في وحدة المساحة يقل، فيكون الضغط الجوي منخفضا. تمام. يكون الضغط الجوي مرتفعا في الأماكن المنخفضة نتيجة ازدياد وزن عمود الهواء المؤثر في وحدة المساحة. أستاذ أنا ما فهمت ولا إشي من إيش اللي قرأته. تمام، خلينا نفهم مع بعض. أنا الآن نفرض أنا عندي منطقة، هاي المنطقة جبلية، وعندي منطقة أخرى منطقة وادي. هاي منطقة جبلية، تمام، هاي منطقة وادي. طبعا هنا عندي مساحة معينة وهنا مساحة معينة. طبعا هنا في ضغط، تأثرت بضغط جوي. نفرض ان عند طبعا هنا الحد اللي بيوصل له عمود الهواء، نفرض وصل لهي المنطقة. طبعا هنا وزن عمود الهواء المؤثر على هاي المنطقة في الوادي بهذا الشكل. لو طلعنا بينهم أنو عمود الهواء أكبر، وزن أو طول عمود الهواء أنو الأكبر، راح تقول لي بشكل طبيعي إنه هذا أكبر. هذا أكبر، اللي هو الطول تاع عمود الهواء هنا أصغر. تمام. طيب بشكل بديهي لو طلعنا وسألنا سؤال أنو راح يكون وزن عمود الهواء أكبر، في هاي المنطقة ولا في هاي المنطقة؟ أكيد راح تقول لي في هاي المنطقة، الوزن راح يكون أكبر. إذا هنا برضو الوزن إيش أكبر والطول أكبر، إذا طول العمود أكبر والوزن تبعه أكبر. طب هنا أقل، الوزن أقل أو أصغر، تمام، والطول برضو أصغر. طيب لو سألنا سؤال آخر، الآن أنو راح يمتلك ضغط جوي أكبر، في المنطقة هاي ولا في المنطقة هاي؟ بشكل بديهي أو بشكل طبيعي راح يكون اللي هو في المنطقة هاي يمتلك ضغط إيش؟ جوي أكبر. طب ليش أستاذ ضغط جوي أكبر راح يمتلك؟ لأنه الوزن عمود الهواء كبير، ولأنه طول عمود الهواء كبير. إذا دائما لما يكون عندي وزن عمود الهواء وطول عمود الهواء الاثنين كبار، تمام، الضغط الجوي راح يكون كبير. طبعا هو ما دام اصلا طول عمود الهواء كبير، اكيد الوزن تلقائيا راح يكون كبير، وبالتالي برضه الضغط الجوي راح يكون اكبر. بينما هان في هاي المنطقة كونه طول عمود الهواء اصغر ووزن عمود الهواء اقل، تمام، فراح يكون الضغط الجوي ايش؟ الضغط الجوي في هاي المنطقة ايش؟ اقل. تمام، فهمنا. اذا دائما ضغط الجو متى بيكون اقل؟ لما يكون عندي اللي هو طول عمود الهواء صغير وايضا وزنه قليل. وهذا اشي طبيعي، ما دام اصلا هو طوله صغير اكيد راح يكون وزنه راح يكون قليل، وبالتالي ضغط الجو راح يكون ايش؟ برضه في هاي المنطقة منخفض. بينما هان في هاي المنطقة راح يكون الضغط الجوي مرتفع كون وزن عمود الهواء كبير وايضا طول عمود الهواء كبير. تمام. ولو شفنا برضه الصورة اللي أمامنا، هي في عندي صورة، عندي هان أخذوا منطقة، تخيل عندي هنا منطقة مساحة على مستوى سطح البحر. شوف كيف عمود الهواء اللي فوق هاي المساحة، الضغط الجوي المؤثر على هاي المساحة اللي هي عند مستوى سطح البحر، والضغط الجوي المؤثر اللي هو على، أخذنا منطقة طبعا على مرتفع من الجبل زي ما احنا شايفين. لو اطلعنا على الاثنين راح نلاحظ انه الضغط الجوي لو قارنا بينهم انو وزن انو راح يكون طول عمود انو طول عمود الهواء راح يكون اكبر، اكيد هان في هاي المنطقه. تمام، وبالتالي وزن عمود الهواء برضه هان راح يكون كبير. بينما هان طول عمود الهواء قليل ووزن عمود الهواء برضه راح يكون قليل. وبالتالي لو سالنا السؤال انو راح يمتلك ضغط جوي مرتفع، اكيد في هاي المنطقه. بينما في هاي المنطقة راح يكون الضغط الجوي ماله منخفض. تمام. إذا شو بنستنتج؟ بنستنتج كل ما ارتفعنا إلى الأعلى، كل ما إحنا ارتفعنا إلى الأعلى كانت المنطقة هاي عالية، تمام، كانت على جبل، كانت على جبل عالي أو إيش ما كان هذا الجبل، كل ما ارتفعنا إلى أعلى مستوى سطح البحر كان الضغط ماله منخفض، وكلما انخفضنا كان الضغط إيش؟ مرتفع.
يعني باقدر أشبّه لك إياها عندنا بالأردن في مناطق في الأردن اللي هي منطقة مثلًا لو أخذنا مثلًا عندي منطقة الأغوار مثلًا اللي هي منطقة البحر الميت، وعندي مثلًا منطقة اللي هي جبال عجلون، لو قارنا الضغط بينهم أنو راح يمتلك ضغط أكبر لو فكرنا بشكل سريع، أنو أصلًا المنطقة راح تكون منخفضة عن مستوى سطح البحر، هي منطقة البحر الميت أو منطقة الأغوار، وبالتالي هي بتمتلك ضغط ماله مرتفع، عشان هيك لمّا ننزل وكثير منا لمّا يروح على البحر الميت أو على الأغوار تلاحظ إنه بسبب الضغط المرتفع بنيه سكّر. تمام، ولمّا يرجع على منطقة نحكي الضغط فيها منخفض تمام، مش مرتفع، يعني لمّا ييجي مثلًا على عجلون أو نحكي ييجي على مناطق يعني نحكي زي عمان، الضغط فيها يعني هو بالنسبة للأغوار إيش بيكون مرتفع تمام، تبلش دنيا ترجع طبيعي. تمام، إذا بشكل عام عندي منطقة البحر الميت أو منطقة الأغوار بيكون فيها الضغط إيش؟ الضغط بيكون فيها مرتفع، كون وزن عمود الهواء أكيد راح يكون كبير، وعندي كمان اللي هو كونها هي منطقة تحت سطح البحر الميت أو عفوا منطقة تحت سطح البحر، وأيضًا كمان عندي راح يكون طول عمود الهواء كبير، وبالتالي أكيد الضغط راح يكون مرتفع، بينما لو قارناها قلنا في جبال عجلون أكيد الضغط راح يكون منخفض، كون وزن عمود الهواء راح يكون قليل، وطول عمود الهواء برضه راح يكون إيش؟ قليل، تمام؟ هاي بالنسبة اللي هو العامل اللي بيأثّر على مين؟ على ضغط الجوي، تمام؟ اللي هو ارتفاع أو الارتفاع على مستوى سطح البحر. طيب ننتقل للصفحة اللي بعدها، في عندي سؤال أتحقق، تمام، وهذا السؤال بيحكي لي كيف يتغير الضغط الجوي بزيادة الارتفاع عن سطح الأرض؟ الضغط الجوي كيف ممكن إنه يتغير؟ بزيادة بيحكي لك الارتفاع عن سطح الأرض، الجواب طبعًا وكان مكتوب بالصورة وهي الجواب، اللي هو تقل كثافة الهواء ويقل طول عمود الهواء، كلما ارتفعنا إلى الأعلى فيقل الضغط الجوي. إذًا إحنا كل ما كنا ارتفعنا إلى أعلى كثافة الهواء راح تقل، وبالتالي راح يقل طول عمود الهواء، كلما ارتفعنا إلى الأعلى فيقل إيش؟ الضغط الجوي، تمام؟ وهذا قبل شوي شرحناه وحكينا. طيب في هناك قياس الضغط الجوي، في هناك أجهزة نقدر من خلالها نقيس أو نقوم بقياس الضغط الجوي، تمام؟ اللي هو القياس أو عفوًا الجهاز الأول الباروميتر الزئبقي، والجهاز الثاني الباروميتر الفلزي. طيب خلينا نروح على الباروميتر الزئبقي، زي ما إحنا شايفين أمامنا الشكل باروميتر زئبقي، بس بدنا نعرف قبل ما نتعرف على أجزائه وطريقة عمله أو مبدأ عمله، بدنا نعرف مين العالم الذي يعني اخترع هذا الجهاز، اللي هو جهاز الباروميتر الزئبقي. طبعًا هو جهاز بسيط اخترعه زي ما إحنا شايفين العالم تورشيلي، العالم إيش؟ تورشيلي، طبعًا حط لك في عام 1600 وكم 43، طبعًا ما بيهمنيش أنا التاريخ، بيهمني اللي هو اسم العالم الذي اخترع اللي هو الباروميتر الزئبقي، تمام؟ يتكون باروميتر الزئبق لو طلعنا من إيش بيتكون؟ بيتكون من أنبوب زي ما إحنا شايفين، هذا أنبوب يحتوي على زئبق، يعني في داخله زئبق هذا الأنبوب، يوضع مقلوبًا في وعاء مملوء إيش؟ بالزئبق، يعني في عندي أول شي في البداية في عندي أنبوب يحتوي على زئبق، وفي عندي وعاء أيضًا زي ما إحنا شايفين يحتوي على الزئبق، لكن بيحكي لك إنه لمّا بدي آجي أحط هذا الأنبوب باحطه بشكل مقلوب، وين باحطه؟ في الوعاء. طب ليش أنا بدي أحطه بهذا الشكل؟ حتى إنه ما نسمح للهواء إنه يتسرب لوين؟ لداخل هذا الأنبوب، يعني الأنبوب بيكون حرفيًا مفرغ من الهواء، ما في هواء، بس في زئبق، إذًا هذا الأنبوب أنا بدي أحطه بشكل مقلوب، بدي أسكره بطريقة معينة، بحيث بس لمّا أحطه في داخل هذا الوعاء تمام، بس إنه يكون في زئبق ما في هواء أو ما يتسرب فيه هواء. طبعًا إحنا زي ما إحنا شايفين يضغط الهواء على سطح مين؟ على سطح الزئبق اللي هو موجود في الوعاء، أكيد إشي طبيعي، يعني هنا
على الوعاء راح يكون في هناك ضغط، في هناك هواء، وهذا الهواء بشكل ضغط بنسميه اللي هو ضغط الهواء، تمام؟ اللي هو الضغط الجوي، تمام؟ راح يأثّر بالضغط على الوعاء الموجود فيه الزئبق، تمام؟ وهذا إشي طبيعي، لأنه هنا جنب الأنبوب في إيش؟ في هواء، فراح يأثّر بضغط على إيش؟ على هذا الوعاء. الآن مجرّد ضغط الهواء على الوعاء إيش راح يصير؟ راح يرتفع، بيحكي لنا، تخيّل هي اتطلّع معاي، راح يرتفع الزئبق لوين؟ داخل الأنبوب، راح يصير في ارتفاع للزئبق داخل الأنبوب عند مستوى سطح البحر. يا أستاذ، هسه أنت حكيت مستوى سطح البحر، هم يعني بشكل بدي أوضح لك إياها بطريقة، هم يعني أخذوا هذا الباروميتر الزئبقي، تمام؟ أخذوه عند منطقة اللي هي منطقة على مستوى سطح البحر، عند منطقة بحر نحكي، تمام؟ على الشط، على منطقة مستوى سطح البحر، تمام؟ أخذوا هذا الباروميتر الزئبقي، كان في زئبق هذا الوعاء زي ما حكينا، وأيضًا كمان كان في إيش؟ كان في عندنا اللي هو الأنبوب، هذا الأنبوب برضه فيه زئبق، وضعوا الأنبوب بشكل مقلوب في الزئبق بحيث ما يدخل في داخله إيش؟ الهواء. طبعًا هذا كلها هاي التجربة كانت زي ما حكينا عند منطقة على مستوى سطح إيش؟ البحر، تمام؟ الآن بعد ما صارت هاي العملية كلها، صار في عندي ضغط بيأثّر، هذا الضغط بيأثّر اللي هو ضغط الهواء اللي هو بجانب زي ما إحنا شايفين اللي على اليمين وعلى اليسار، هو بجانب الأنبوب في هواء، وهذا الهواء عبارة عن ضغط بيأثّر على مين؟ على الوعاء اللي في داخل الزئبق. الآن نتيجة ضغط الهواء على سطح الزئبق الموجود في الوعاء زي ما إحنا شايفين، بلّش الزئبق، تمام، يرتفع إلى أعلى، يرتفع داخل الأنبوب لوين؟ إلى الأعلى، تمام؟ طبعًا وهنا يضغط عمود إيش؟ عمود الزئبق في الأنبوب مساويًا للضغط الجوي. مساويًا لإيش؟ للضغط الجوي. طبعًا هنا فرضوا لنا إنه في عندي نقطتين، نقطة موجودة على زي ما إحنا شايفين اللي هي إيه سموها طبعًا، اللي هي موجودة على سطح الوعاء تبع الزئبق، ونقطة على نفس المستوى أخذوها بس من داخل الأنبوب، داخل أنبوب الزئبق سموها B. الآن إحنا بتتذكروا يا تاسع مر معنا في الدرس الماضي، حكينا دائمًا لمّا يكون مثلًا نفرض أنا عندي هنا بحر، تمام، وعندي أنا هنا غواص، وعندي هنا غواص آخر على نفس المستوى، الاثنين ما دامهم على نفس المستوى أو على نفس العمق، الاثنين راح يكون الضغط تبعهم متساوي، فهنا نفس المبدأ يا أستاذ، عندنا هنا اللي هو A، نقطة A ونقطة B، الاثنين على نفس المستوى، لكن واحد فيهم خارج، واحد فيهم اللي هو على مستوى سطح الوعاء، والثاني داخل أنبوب الوعاء أو داخل الأنبوب اللي فيه الزئبق، هذا الأنبوب الصغير، لكن الاثنين على نفس إيش؟ على نفس المستوى. طيب يا أستاذ إيش راح يصير؟ راح نيجي نحكي مثلًا ما دامهم على نفس المستوى معناته الضغط راح يكون متساوي، فباجي باكتب، طبعًا أنا بدي أكتب أحلها هنا على جنب، اللي هو BA، هو الضغط عند A أو عند النقطة A يساوي الضغط عند النقطة B، كونهم على نفس إيش؟ المستوى. الآن لو رجعنا للصورة، تمام، عفوًا، رجعنا للصورة الموجودة هون، الضغط عند A هو عبارة عن إيش؟ ضغط الهواء، يعني ضغط إيش؟ الضغط الجوي، فإيش رمز الضغط الجوي؟ أخذناه بالدرس الماضي، فباجي بارمز له بالرمز B نوت، وهذا أخذنا الضغط الجوي رمزه في الدرس الماضي، إذًا B أو الضغط الجوي عند النقطة A هي عبارة عن B نوت، عبارة عن ضغط إيش؟ جوي. طب B أو الضغط عند نقطة B عبارة عن إيش؟ عبارة عن اللي هو ما دام هو في داخل الوعاء، إيش اللي موجود فوقيه؟ اللي هو مائع، شو هو المائع؟ طبعًا الزئبق، إذًا هو هنا الضغط بيأثّر على النقطة B اللي هو في داخل الأنبوب الموجود فيه الزئبق، راح يكون عبارة عن ضغط المائع. طيب ضغط المائع يا أستاذ، إحنا الدرس الماضي أخذنا قانون، إيش قانون ضغط المائع؟ طبعًا قبل ما نحط قانون نحط رمزه، اللي هو عبارة عن B، وإحنا بنعرف رمزناه حكينا مختصر F، فيش داعي نكتب الكلمة، هي الكلمة موجودة، فلويد،
فلودي، تمام، اللي هو ماء، تمام، بغض النظر عن اسم الكلمة، اللي هو هنا باختصار صار عندي اللي هو الضغط A عبارة عن ضغط جو، عرفنا ليش هو ضغط جو. ضغط B عبارة عن ضغط إيش؟ مائع. الآن باجي بنزل اللي هو بي نوت زي ما هي. الآن الضغط المائع إيش قانونه؟ عبارة عن رو في اتش في جي. هذا قانون اللي هو ضغط ايش؟ الماء. هذا برضه اخذناه في الدرس الماضي، يعني ما جبت شيء من عندي. تمام. طيب الان احنا بعد ما وصلنا لهي العلاقه، ايش راح نعمل؟ راح نكمل اكيد. يعني في عندي هنا تكمله بيحكي لك وبتعويض. ها هسه راح نرجع نكمل بس ورا، بس نقرا هنا بيحكي لك بتعويض تسارع السقوط الحر. طبعا اما عادي يعني عوضت 9.8 بالعشرة متر لكل ثانية تربيع او 10 اختصارا قلنا للحساب. معوض كثافة الزئبق هو 13 فاصل او بوينت 6 ضرب 10 قوة 3 كيلو جرام لكل متر مكعب. وارتفاع عمود الزئبق اللي هو 76 سنتي. طبعا هم حولوه لمتر ضربوه ب 10 سالب ايش 2 متر. طبعا انا كيف عوضت؟ ليش عوضت هي الارقام يا استاذ؟ بنرجع للمثال اللي قبل شوي. الان لو جينا لرو، رو هو بنعرف هي عباره عن كثافه الماء، هي رمز كثافه الماء. طب شو المائع اللي عندي؟ نعرف احنا المائع الموجود عندنا اللي هو الزئبق، بدنا نحط كثافه الزئبق. كم كثافه الزئبق بدها تكون؟ بدها تكون عباره هي 13.6 او بوينت 6 ضرب 10 قوه 3 كيلو جرام لكل متر مكعب. اذا برجع بعوض اللي هو الكثافه 13.6 ضرب 10 قوة 3. هذا هو كثافة الماء اللي هو كثافة الزئبق، كونه احنا زئبق قاعدين نحكي عن هذا المثال. طيب الارتفاع، كم الارتفاع بده يكون؟ بدي ارجع للصورة اللي قبل. هي الزئبق، الزئبق لوين ارتفع؟ الزئبق طبعا عند هاي التجربة ارتفع، هي زي ما احنا شايفين حكي كاتب لي هنا اللي هو اتش يساوي 76 سنتيمتر، فهو الارتفاع 76 سنتي ايش؟ متر. تمام. فباجي بكمل ضرب. ما دام قال لي 76 سنتي بدي احولها، مضطر اني احولها لايش؟ لمتر. فبضرب ب 10 قوة سالب 2 لانه انا حولتها لمتر. ضرب جي، انا بدي احطها 10. في ناس بيقول لي يا استاذ طيب في الكتاب مكتوبة زي ما شفنا قبل شوي 9.8، نفس الشيء ما راح تفرق كثير، لكن اسهل للحسابات. تمام. طيب الان احنا قدامنا ارقام وفي عندي هنا أسس. طيب شو بدنا نسوي؟ نضرب اللي هو 13.6 ضرب 76. شو راح يطلع معي الجواب؟ راح يطلع معي الجواب اللي هو تمام 1 بوينت قدام 1 بوينت اللي هو يعني تقريبا نحكي 1 بوينت أو مش 1 بوينت 1000. يعني باختصار بده يطلع معي الجواب نحكي اللي هو 1300. طبعا هنا عفوا هنا بس خلينا نكتب هنا 1300.6 ضرب. طبعا أنا عندي 10 أس 3 وأنا 10 أس 1 قديش بصيروا؟ 10 أس 4 كونه هنا جمع نجمعهم، كونه هنا موجب طبعا هنا أس 1 اللي ما بيعرف، اللي ما بيكون العشرة إلى أس معناته أسها 1 ضرب 10 أس سالب 2 ويساوي ننزل الرقم اللي هو 1000 كمان مرة بوينت 6. تمام. ضرب اللي هو 10 بتصير كم؟ موجب 2. كونه هنا موجب 4 وموجب 2 سالب 2 صفي عندي موجب 2. طيب أستاذ هسه احنا ممكن بدنا نكتب هذا الرقم يعني بالصورة العلمية. لازم نضطر إن نحرك الفاصلة. نحركها كم منزلة؟ منزلة، منزلتين، 3. بصير عندي 1 فاصلة تمام اللي هو 1 فاصلة كم؟ اللي هو 0
3 6 ضرب كون حركت الفاصل 4 أو عفوا 3 منازل، هو منزلة منزلتين 3. تمام، وعندي هنا 10 أس 2 معناته إحنا دائما لما الرقم يصغر الأس بيكبر، وهذا أخذناه بالفصل الأول. عندي بصير عندي أس 5 باسكال. هذا هو قيمة الضغط الجوي. وممكن يا أستاذ أحطه تقريبا، بصير عندي طبعا هنا كونه هنا 0.336، ممكن آية الأخير أكتبها. هو الضغط الجوي عند مستوى سطح البحر يساوي لي تقريبا 1 ضرب 10 أس 5 باسكال. يمكن مرت معنا بسنوات قبل كرقم، بس كيف كنا نطلعها؟ لا ما كنا نعرف. تمام، إذا برجع بعيد، عندي التجربة اللي عملناها من خلال الصورة الأمام. كان في عندي اللي هو وعاء، هذا الوعاء فيه زئبق. الآن احنا دخلنا فيه أنبوب، طبعا احنا بنحكي عن الباروميتر الزئبق، دخلنا فيه أنبوب في داخله زئبق. طبعا احنا بدنا ندخل الأنبوب اللي في داخله زئبق بشكل مقلوب، بحيث انه كمان ما يدخل او ما نسمح لاي انه يتسرب هواء لداخل هذا الانبوب. نضع بشكل مقلوب في داخل هذا ايش الوعاء. الان زي ما احنا شايفين، طبعا كل هاي العمليه صارت عند منطقه عند مستوى سطح البحر، عند سطح البحر زي ما احنا شايفين. تمام، الان اخذنا نقطه A، اخذنا نقطه سميناها A اللي هي على اللي هي على سطح اللي هي ايش الوعاء، ونقطه اخرى على نفس المستوى لكن في داخل الانبوب سميناها B. فجينا كتبنا زي ما احنا شايفين اللي هو الضغط عند A كونه عند كونهم على نفس المستوى، معناته الضغط عند A يساوي الضغط عند B. الضغط عند A كونه هنا ضغط هواء يعني ضغط جوي، معناته شو بنرمز له؟ بي نوت. تمام، رمزنا له بي نوت اللي هو الضغط A. كونه الضغط A او الضغط عند النقطة A عبارة عن ايش بتأثر في نقطة ايش الضغط اللي بيأثر على النقطة A؟ هو عبارة عن ضغط الهواء اللي هو الضغط الجوي. فمعناته بي نوت اللي هي اللي هي الضغط عند نقطة A اللي هي عبارة عن بي نوت. طيب الضغط عند نقطة B ايش بيأثر او ايش بتأثر فيه؟ ايش اللي بيأثر على النقطة B؟ اللي هو عبارة عن الزئبق الموجود وين؟ في اعلى في اعلى النقطة B. فهو مائع الزئبق، ما دامه مائع معناته بنحط اللي هو عبارة عن ضغط الماء. إذا صار باختصار اللي هو الضغط عند النقطة A عبارة عن الضغط الجوي، والضغط عند النقطة B عبارة عن ضغط الماء، وهذا عرفناه قبل شوي من الرسم. بي نوت نزلناه زي ما هي، وبي اللي هي ضغط الماء عوضنا قيمتها. تمام، اللي هو القانون تبعه اللي أخذناه بالدرس الأول اللي هو رو ضرب اتش ضرب جي. رو كونه بنحكي احنا عن زئبق، او كونه اصلا النقطة ب. تمام، كون النقطة ب. تمام، المائع اللي فوقيها اللي بيأثر عليه ايش هو؟ الزئبق. فمعناته بدنا نحط كثافة الزئبق، نعوض كثافة الزئبق اللي 13.6 ضرب 10 قوة 3. الاتش اللي هي الارتفاع، هي الارتفاع اللي هو موجود هنا 76 سنتيمتر. تمام، الارتفاع باجي بعوض 76 لكن بدي احولها لمتر، بضربها ضرب 10 قوة -2. طبعا جي عوضناها 10، طبعا أسها كم؟ واحد، معروف من غير ما احط واحد هي أسها واحد. ضربنا 13.6 ضرب 76 طلع عندي زي ما احنا شايفين 1033.6 ضرب. طبعا هنا 10 قوة 3 و10 قوة 1 اثنين موجبات، معناته بجمعهم جمع عادي، بصير عندي 10 قوة 4 ضرب 10 قوة -2، نزلتها زي ما هي. الآن نزلت هذا الرقم زي ما هو ضرب. الآن ما دام هنا -2 وموجب 4 معناته بطرحهم من بعض، صفي عندي موجب 2. فصار عندي الرقم كالآتي. الآن الرقم بدي أكتب الصورة العلمية، بحرك الفاصل حركته كم منزلة؟ 3 منازل، منزلة منزلتين 3. الآن مجرد تحريكي 3 منازل معناته بدي أكبر الأس برضه 3 منازل. فصار عندي الفاصل 1 بوينت زي ما احنا شايفين 336 ألف أو 336 بالعشر إيش؟ 3000. تمام، ضرب 10 قوة 5 كبرنا احنا الأس. طبعا احنا تقريبا يعني بصير
الضغط الجوي قيمته 1 ضرب 10 قوة 5 باسكال. تمام. هذا بالنسبة للي إحنا، طبعا هي أنا كاتب لك إياه. طبعا أنا متقيد في الكتاب عشان ما تحكي ليش كاتب لي هاني يا أستاذ 9 فاصلة أو 9.8 وغاد لما حلينا 10. متقيد في الكتاب، لكن هسه ما في فرق كبير، ما في فرق كبير. هي طلع الجواب زي هيك، لكن في الأخير هم راح يكتبوا لنا إياه زي ما إحنا شايفين، اللي هو تقريبا راح يكون واحد زي هيك 1.0، يعني 1 ضرب 10 قوة 5. تمام. الآن عادة في عندي يا أستاذ الضغط الجوي عند مستوى سطح البحر هو عبارة عن مرجع عندنا، اللي هو عبارة، هو كاتب لك أنا 1.13 بالألف ضرب 10، اللي هو عبارة عن واحد تقريبا، يعني أنا بدي أكتب لك إياها تقريبا 1 ضرب 10 قوة 5 عفوا باسكال. تمام. طيب في عندي هنا وحدة بدي أكتب فيها الضغط الجوي، اللي هي وحدة تسمى اللي هي الآتمو الآتموسفير. تمام. طيب اللي هي هاي الوحدة الآتموسفير اللي هي عبارة عن 1 ATM. ATM اللي هي عبارة عن واحد، تقرأ 1 أتموسفير. تمام. طب 1 أتموسفير كم بتساوي؟ طبعا هي وحدة من وحدات اللي هي الضغط الجوي. هي بيحكي لك يمثل ضغطا جويا واحدا، يعني عبارة من الأخير خليني أكتب لك بس شغلة زي تلخيص هنا بسيط ممكن نضيفه للتلخيص هنا. عندي هنا باسكال. باسكال لو كتبناها قيمة الضغط الجوي في الباسكال 1 ضرب 10 قوة 5 باسكال. طيب 1 ATM اللي هي أتموسفير كم بتساوي لي؟ بتساوي لي عبارة عن 1 برضه ضرب 10 قوة 5 باسكال. إذا 1 أتموسفير هي عبارة عن 1 ضرب 10 قوة 5 إيش؟ باسكال. طيب لو كان عندي هنا قال لي الضغط بدي أكتبه اللي هي بس أكتبها على جنب وحدة قياس، طبعا هي موجودة في الكتاب، اللي هي وحدة قياس سنتي متر، اللي هو وهنا إيش؟ زئبق اتش جي، يعني هيك وحدة سنتيمتر زئبق، اللي هو واحد لو قلنا 1 سنتي متر زئبق قديش بدها تكون؟ عبارة عن 76، اللي هو الارتفاع اللي أخذناه بالرسم اللي قبل شوي، 76 سنتي متر إيش؟ زئبق. تمام. طيب باختصار يعني يا أستاذ إيش راح نستنتج؟ إنه في الأخير إنه عبارة عن 1 أتموسفير، 1 تي ام يساوي، تمام، اللي هو 1 ضرب 10 أس 5 باسكال، ويساوي أو نفس الشيء، ويساوي اللي هي 76 سنتيمتر زئبق. يعني هذول كلهم اللي هن وحدات قياس الضغط الجوي كلهم مساويات. يعني لو واحد قال لي 1 أتموسفير هي نفسها 1 ضرب 10 قوة 5 باسكال، هي نفسها 76 سنتيمتر زئبق. تمام. هاي باختصار. طبعا انا كاتب لك هاي 1 اتموسفير يساوي لي زي ما احنا شايفين، اول شيء كاتب لك الرقم هذا. طبعا هذا الرقم فيش داعي نكتبه، كونه احنا خلص تعودنا انه خلص 1 ضرب 10 قوة 5 باسكال خلص. يعني بدك تكتب هذا بعدين تقول لي تقريبا، خلص مباشرة اللي هو عبارة عن 1 ضرب ايش؟ 5 باسكال. تمام. هسه بإذن الله هيك بنكون خلصنا معكم شرح الجزء الأول. بإذن الله المقطع القادم راح نحل أمثلة إن شاء الله تعالى على الموضوع اللي أخذناه. تمام. اللي هو الضغط الجوي، راح نحل كيف نحسب الضغط الجوي من خلال الأمثلة اللي راح ناخذها بإذن الله تعالى في المقطع القادم. المقطع هذا يا أستاذ مهم جدا إنك تفهم، خصوصا الجزئية الأخيرة اللي احنا شرحناها. تمام.
اللي إحنا شرحناه طبعًا هاي والجزئية اللي قبلها، هاي مهم جدًا إنك تفهمها وهي سهل مش صعب، إذا أنت فهمت الرسمة سهلة جدًا، جدًا، جدًا. بهيك نكون أنهينا معكم ودمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.